السلام عليكم اسماء المشاهدين والمشاهدات، مرحبا بكم. تنعرض نيجي فيديو جديد تحب غتزا كنت الفيديو ينوم نهار غاد نيا سوب نيغ الشوربه كوريج مش تسيقع ولكن وتنحاريشا نقصر خضار تزدا تسنهدا مني وتجيشا ثنين حاريه تسمى نسنه الخضار وشان ذوره نحريه فلا غاميه قرايه اثنين تحبها معطيشه سخنت تي مزيان لينا ميا مش تورات هذا ذا باش تنشف تا مزيان تقصت عاوده 100 مزيانين مكعبات اثنين تحبها خيزو عاود مزيانين عاوده ماشي غير تشفي سيير جو معصوم متخساش دام مزيان متخساش نيتا زكزاك عاود قصختها 100 مزيانين هذا عاود شويه نشفرفر دروس معصوم عاود دام مزيان قصخت عاود مكعبات مزيانين هذا يجي نحبوش تنربصر عاود حكاخت ديال حكاكه هذا ثابتش تنقص بعد ما عندنوس شدخت هذا اثنين طوريقين ثلاثة طوريقين 200 مزيانين الورقه سيدنا موسى تحبوش ضمط الكنور تمام هذا اثنين طنجرين زيت الزيتون غنجاش تا مزيان توان الزبده هذا شويه نكسو قص عاود الزبده ماشي غير خضار ماشي غير التام مزيانه ميا الزبده هذا الشعريات تزدادين زي صندوق مي غتمر الخضار نغ زي صندوق الشعريات ميا ثيني الزدادين ميا ثيني تقلمون ديال الحراق العطريه نبدا عايده الخرقوم العامه سكين جبيع تحميره مغرب ملح شويه تنمو البول ايوا صافي كمان غاريده زي المقادير ناوي معايتها قطيه تشعر غاسه طحنا بسم الله الزبده هذا نجشطو مزيان توها وجدا الزبده عاديه ما الزبده انت توجي ودها كي حارم شي حاجه الزبده صافي ملي زينتونا كتنجا تفسي شويه نخضر الزجت نايت غنجايين ثلاثة قاع لا واد كمير عاد ثلاثة اثنين امي سيا البصرة ديال الشحا شويه قرب صار غير شحا شويه شحا ديال الزبده الزجت من الزيتون خاصني يبسو قد فرستوها كوريج على حسب ما ندير في تعجين ديالي نجا نقرا شويه تعاود باقي شحال الثوم شحال مليحه ديال البصل الزبده بزاف دروكا غندير الخضار غادي نخلزو هنا اكيد في قراع ما باقي الزبداني بزاف الزيتون غادي عاود تاخد تجف ديال التخساش هاد سمون كلشي الخضار شاعت المعرة خايسه نقص خدا الزباد بغيت عطي عشا تاسد فراحه يسير جعر النار تعجب مره تما كنيواتي تجي نشتق خضره بدا تعجبها ليا تلقى تاسد فسوس تهوان طاقتي مخيني تقنع ريجيم مخيني تقن تسمى تازل مليح خلاص كدروخا العطريه هي غنشتو نجمرح نشا ديال الرويست وانا ديال الكنور غنجاش مسكين جبيع غنجاش التحميره غنجاش طابهم العامه
الخرقوم. يعني شويه الخرقوم هذه غنجا شتو زين يعني سرده الماكله. وغنبدا القصباني المعدنوس، غنور كنسيب ناموسه، غنبدا بانات الدنيا، شويه كيف المنويل، قاطس 100 من موان على حساب الجهد خيسمتها تينت. الريج على حساب من غاسي جاني وكذا غيشن الماكله منين شتي الشهد على حساب المقاديرين ونش على حساب من غايجانش الرعيار منين تايسي غيسمك وريش تطيع على حساب ينس غايجا تاس الرعيار تاعنا ديال المقادير تاس فين غايجا دروس عاودت السنقاس كوريج يتقع على حساب ينس وصافي روخا خاص نهدا قبع في ناس خاص نهدا ماتهم وشا غنخني غنفرخو ضاد ويكسون والو غدني غنمشي الشعريه في قيم تنسيع افقني قتلنا ناخذ ختنا على سوقنا ختنا هاني سوجد شويه فني ميقان الحلوه د الغراف نشينا سنينين الكاطو قوطيه هاقات يغدا مع فنجان الفرص يغدا يسام الدجاج يغدا شويه من القعفه على حسابي تيش الذوق المليح غنجا شطو مزيان تنسانيده غنجا شطو مزيان تنزجتني فاش مرات لي سيوع صافي بغيت سوامان عادي دايا وهي يغدا فخميع في الفاني يغدا غنجا شطا زين غنجا تنتني الكاطو ما يمي جا بغيت خصها تقجبه وحدي وهذا ورغني غاسه تصواع كيف كنت خصها بغات تصواع ورغني غاسه تصواع وشا مشماد وسداتيه ما يمي غنشجاو عاري ما ديت غتقب ارماني زريق تقنت قوطيه وا يا اما شعري غاس نشحسي خديت سوفوس شعري غاس حمد زشت اقوطيني دي تاس دايس بوعويد ني يعسلان ني تاس دايس جوبيات ني معطيشه ني غنشيا الصغزايس بوعويد خويخت شخص زي استعمله هاقد واقتني يغدا ثلاثه كيسان الزجت 2 كيسان الشوان مزيان خصو يستقن شويه طاس نزجت حما كنتي تسفي ما يميرو خا شعر غدوغ شعر غاسير يسير غدا كنتي دمرو شحال دايس نزجت يحما وزمع هذه شعر غاس حمات نزجت وصافي رو خا نحط طالقه ما كذا ختمنا الحريق نغلاس وكنا غتني رو خا زجتنا في الماء نقلب شويه نشتن بسم الله قريت ندير تبان نهار زمان الله يتقبل الله يقبل قاع خوني زمان نهار درت نايان او شا قطوار انتوني زمان يتشهى كرشي او شا شهيرني غاس كاع فيا هاد الشغل لاسوق هاقات كيسينا ميا ثم اشتاقت ميا نطفي شويه تتغاث سنسمقها شويه ديال الغاز باش تبغى تسفيز شحال زيماني خيسرات هي وزعيم غتقجبر القوطيه ميا مي غاسا تيري وتقيله تيري ور ما يتزري غتقنتي وذا مقعه ايوا مي غاسا هي غتشاركي غا المشاهدين جاي غدروس وانا غاسا تقجبر نهارها شنع نغني وشاتيه
ايوا الناس معليش هات هي جاتهم شويه مليح شات مقرب. خاص نكتشوها 100 صفحه شيطه حمات هكا ديال زجت راسوات دقيقه كسيتي دزجت بجنه خاصها تتشحمل تدفى غادي خرجت الناقه زيرو جات قيمه خرج رابز غادي خرج قيمه المويه. هذا سهر قران شي السير ما فهم نتايا هاد الكاميرات وسعيد وهذا يتقيت شام هم يا بنا مرات جيت وحده السهر نقاد خشي غدا تودوم غنحضر تعاود سمية مية نقصها 100 في شعر بيضة سلقت تاعني البيتزا مي غنسوي شغل الطاقة غير شات مكسي 100 عاود نطفسوها شات نبدا 100 تنتخاوضها 100 حتى الساعه كي كنت عامل غير شتي تعاود واش رغنا كيما روحي ناقص زدام الوردة. ولكن يجي النصيحة السيم يقوتينا قد يسال ولا يسم يسميني كيز الجنان نخمي غدا عزم قوتي ما تفداش مرات غادي يخر قايني يشمض نطر دايسنا ريحتني توري ديسنا بلاستيك غادي يخر يشمض ينا واخا ينا مشقيخ ميزيس خوير عما خت سوامان يخلو غاز موان دايس وماني بحال يعقم عاد يستعملها قاني غا كيف كنت فهم بقات روخا الكاطو نكمل بقات هي غا تنين هي كسيخت 100 مثنواش قامش كوسها زدام تنواش هادي تفرح قد قروروش فسوس يغا السكر بلاصيتها تفرح مني غادي كنتعشى عاود تاني تزد عاود تفرح حسن زيتين ها كان جيختا 100 ونويت التنتيزيت مش غاية ينويت تنقص سمين نيرشن السكر وتتنشام ثاي غا الثمنت يغا الزراري ثاجيختا مني وسيغلا ثمنت للزراري حسنتي الشاميين على حساب الصحن بنادم السكر عفان تيزيد هاقت مشتو ساعة يسمات مني غادا كنت عجيب تجربت وهاقت اللي غتلقى الطريقه مرة تعجبك انت يتسمى واخا مرة كنتي دمري خلاو ولا 20 سنين دايسيه عشان نغني مرة تعجبك انت انت كيديري كومونتير هذا تسمى زد عاود غا كنت تيدقو غا كيف كنت شو هذا خذ فموا دابا غنكسر هنا كسر قصبايا خاقه الشعريات الساعه خفنت حما سنطاح تقنيم وعني دايسان ثمانين نحمو تعوجونات
خصاتني فسوسنت على حساب ينونش بشري تاجير تيسنتشا قسحنت خصها تسنت فسوسنت يا بنات نتي حروس نجاش حروت جدونت مش نبقى نشي نسمازيغ تما نبقى حروت جدونت مي قسحنت من حاجه نبقى قسح مي نبقى حروت جا ناخذ الزر نير كوريج كل منطقه نمشي لقاع كتريحة فوجد ثاني خيسن وات قامية الشعرية ثاقة خدج قاسر محيمزات برابر نشي مقاسة برابر وني مقاني رسم جدير سياس سميدة ما يوزان وجي السميدة يوزان ديري ندير ثمران ونتصد زيت نتفرح اي حاجة زي ستيات اشا خصوات كتاع والتسميات فسوس صوت نجيبوات مقبار الشعرية ثا قد تزدادين صافي نشي 2 مينوت وهز خصية راه قتلو خاطر وجد راه خصها الساعة معطيشها ميكي حاين حومة الزواج مش تعجبها هي تجغمية وصدق الشاغي معطيشها عادي نتحبو شوية سيير صافي فقدت مني ان شاء الله اذا كنت تعجب وصافي دغيا نقدم ها قتيسي ما يسمع قلا سوب ناخذ وجد يغز الشوربة هاكا مشتوسة فسوس فرح تمني ان شاء الله اذا كنت تعجب تيجي تركنين تتجربنت وهذا يسبو شي حاجه ثوعه تسهر شويه نشخوضات شويه تقديت دروست او شحال زي سينت نشيخت زي صار غير مغار زوم نهارا الله يتقبل ها درت نايم شيخت زي صار غير مغار هاقات يا قوينا فايق الحلوان الغراف مشتوسه زدت فرح انا لقيتها كيداس حاول ثاقتيني فواسيا وثمنت ورا الزراعه جي ختمنوني خصناتي الشاميين فعاود هي غاس الزراعه هي غاس ثمنت تفرح وهاقا نبغى نكاع الفيديو هاقا وين في الطبق كي كنتي تسوج دغ نهارا هاقا وين في القرايش كي كما الحلوه الغراف كي كنتي ديا هاقا ما جبتوسات فرحت مني غتجرب انت كنت تعجب عاد شويه ديال القرايش اللي جا كي كدير استخساش تقيم تاع الغارده المهم هاقت سوجد ما انت غارف المغار اي والله اني كنت اسمع المشاهدين والمشاهدات جا كندير خير هذه الساعات مني غدا كنت تعجب ايوا بسلامه عليك كنت مرا عجبك كنت تشعرت كنت كيدير الفيديو تجي انت التعاليق كنتي فرحان تعجب نتايا ايوا بسلامه عليك كنت اسمع الفيديو نغني ان شاء الله مرا نبدا بسلامه.